نفرهرو. احنا اتكلمنا قبل كده عن الكنوز بتاعت الملكة إياح حتب اللي هي والدة الملك أحمس قاهر الهكسوس، طبيعي انتوا عارفينه طبعا. وشفنا كذا قطعة من قطع المجوهرات المميزة بتاعتها. النهارده في قلادة جميلة جدا جدا انا بحاول اشرحها لكم اهي. هي عبارة عن بوندونتيف. بوندونتيف يعني حاجة بتتعلق في العقد وبتبقى موجودة زي الصدرية كده على صدر الشخص. اتلقت من ضمن الكنوز بتاعت إياح حتب اللي كانت موجودة في المقبرة بتاعتها في الأقصر في منطقة اسمها منطقة دراع أبو النجا. القلادة دي مصنوعة من الذهب طبعا، وفيها زجاج ملون على شكل الكورنالين واللابيس والتوركواز والوان كتيره جدا. على فكره القلاده دي موضوع كبير قوي، اللي يشوفها يحس كده ان هي زحمه. هي جميله جدا لكن هي من جواها فيها معاني كتير وفيها نصوص كتير وحدوته من الاول للاخر. هنحاول ان احنا نحكيها. هبصوا هننزل لكم صور دلوقتي وعليها اسهم. القلاده على شكل معبد اهو، السهم على رقم 1 بيدي لك شكل المعبد. بعد كده في داخل القلاده السهم رقم 2 بيمثل الالهه نخبت اللي هي انثى طائر العقاب، موجوده على اليمين وموجوده على الشمال. نمره 4 الجزء السفلي من القلاده الديكوريشن بتاعته دي على شكل ايه؟ الزيجزاج دوت بيرمز للميه، وهم هنا يقصدوا الاله نون اللي هو المحيط الازلي اللي كان موجود قبل بدايه الخلق. داخل هذه القلاده او داخل الشكل اللي بيمثل المعبد هنلاقي فيه مركب. جوه المركب واقف في النص الملك نفسه ابنها إياح حتب اللي هو أحمس، ومعناها ولد يحمس اللي هي ولد القمر. إياح حتب دي الأم. على يمينه الإله أمون رع، وعلى شماله الإله رع. الإله رع بنعرفه إزاي؟ رأس طائر وقرص الشمس فوق راسه، والإله أمون رع رأس بشرية والريشتين الشهيرتين بتوع الإله أمون فوق راسه كمان. في بقى هنغير الصورة وهنلاقي في نفس الصورة دي، بس أنا حاطط لكم عليها مربعات عشان أقدر أشرح لكم الكلام اللي إحنا شايفينه. لو بصينا على أقصى اليمين هنلاقي الخرطوش ده، خرطوش اللي جواه اسم الميلاد بتاع الملك أحمس. عرفنا ازاي انه اسم الميلاد؟ علشان فوق الخرطوش فيه البطة وقرص الشمس، يعني صا رع. البطة يعني ابن، وقرص الشمس اللي هو رع. صا رع يعني ابن رع. دايما اسم الميلاد بيبقى فوق الخرطوش فيه الرمزين دول. جوه الخرطوش إياح مس. إياح يعني القمر، وحتى هو باين على شكل الرسمة على شكل القمر ده داخل المربع نمرة 1، وتحتيه مس علامة ميلاد. تحتيهم مكتوب ايه؟ طبعا انتوا عارفين العنخ، دي عنخ له الحياه. يبقى إياح مس سارع دي عنخ، يعني ولد القمر ابن الشمس له الحياه. لو دخلنا بقى جوه شويه عند المربع نمره 2 هنلاقي إياح مس وجنبه الاله امون رع. احنا عرفنا ازاي؟ من الريشتين. مش بس كده، كمان من الكتابه. جوه المربع موجود ايه؟ ميري إيمن رع، يعني محبوب الإله أمون رع. نروح للمربع نمرة 3 هنلاقي مكتوب ميري، نفس ميري اللي كانت في مربع 2، هي ميري اللي من تحت في مربع 3. ميري رع، والإله رع موجود في الداخل بمعنى حبيب رع. طب رع اللي موجود على الشمال وأمون اللي موجود على اليمين بيعملوا ايه؟ بصوا كويس على الرسمة. ماسكين في ايديهم إناء اللي هو إناء الحس، يعني ده إناء المباركة أو التطهير، إناء التطهير. وبيطهروا الملك أحمس بإن هم بيدلقوا الماء المقدس على جسمه من اليمين ومن الشمال. نروح بقى لأقصى الشمال نشوف النص بيقول ايه. نب بحتي رع، ده اسم التتويج بتاع الملك أحمس. احنا قلنا الاسم الاولاني كان اسم الميلاد، ده اسم التتويج. بره الخرطوش مكتوب ايه؟ نفر نب تاوي، او نفر نتر نب تاوي، يعني الاله الجميل سيد الارضين اللي هما مصر العليا ومصر السفلى. ده جزء من كنوز الملكه إياح حتب.